قلت لي اليوم عرسه؟ ايه والله يا عقيد، اليوم عرسه. والله يا عبدو بيستاهل، ان شاء الله الف مبروك. الله يبارك فيك يا عقيد، عقبال ما نفرح بجودي يا حق. تسلم لي. امسك هيدا هلا، هي تعطيها لاخي عصام، خليه ينقطوا فيها لعبده. مشي؟ مشي عقيد، الله يبارك فيك. ابو صبيح، وهدول اعطيهم لعبده، قل له اخوك سمعه ما معه غيرهم. كفو كفو يا سمعو يا ابن الاصول. الله يبارك فيك لك سمعو، الله يبارك فيك. الله يخليك عقيد. كتر خيرك. شلون؟ عفو عن الفرارية؟ ايه والله يا عقيد، عفو عن الفرارية، هيك سمعت. من مين سمعت؟ من خالك ابو قاسم. وخالي ابو قاسم شو عرفه؟ ابو جودت، ابو جودت قال له اياها بعظمة لسانه. ايوه ابو جودت. يعني ما عدم المؤاخذة يا رجال، يعني منو هذا ابو جودت؟ عمي هذا ابو جودت واحد عوايني، رئيس المخفر عنا. ملعوب وحياة اللي خلقك يا عقيد، ملعوب، وبدك تدير بالك. ها شلون يعني ملعوب؟ عقيد هدول الفرنساوية ما بيعرفوا إلا إذا بدهم شيء، ولو بيطلع بإيدهم ليشربوا من دمنا كلياتنا. هن بس بدهم شغلة وحدة، يسحبوا كم واحد من الفرارية مشان يعرفوا بقية الرجال الفرارية وين متخبيين. مزبوط، معك حق، بس بركدا يعني لأنه رجال الكتلة هلا عم يحكوا مع الفرنساوية، قام الفرنساوية قالوا لهم خدوا هالعفو مشان يبيضوا وش قدام الخلق كلياتها. بركي بيضلوا ملعوب عقيد، بيضلوا ملعوب، وبدنا ندير بالنا. فهمت عليك. يعني الخلاصة إنه الفرنساوية ما بيوثق فيهم. مزبوط عقيد، وحياة اللي خلقك ما بينوثق فيهم. عقيد نحن ريحنا كتير، والفرنساوي مريح على الآخر. يستر عرضك، يستر عرضك، قلبي فاقع على شي غارة، على شي مخفر. أنو معلش، خلينا نستنى شوي لنشوف رجال الكتلة شو بده يتقدم عم منهم. لا يا عقيد لا، هدول ما رح يطلع من أمرهم شي. أصلاً هدول الساسي مو شاطرين غير بالقري وطق الحنك. لك معك حق، معك حق، بس خلينا نصبر شوي، ما بيساير. مثل ما بدك عقيد، مثل ما بدك. ولا العفو، هن حاولوا كثير معي من قبل بس ما طلع لهم، والفرنساوي ما بيعفي الا اذا في وراها شيء. كمان انا حاسس هيك عقيد. هلا هي الفرنساوي ما رح يعفي عني هيك لله بالله. انو هذا يا اما بده يسكتنا ويقعدنا، يا اما بده يدور علي وبده يشوف وين عم اروح وين عم اجي مشان يعرف قرنتنا هون. هي هي كل الديباجه. هو هيك عقيد. بعدين يا رجال انا مالي مبسوط منوب بهالعفو. انا ما بدي اترككم، ما بدي ينعفى عني وروح انا نام ببيتي وانتم تتموا هون. الله يبارك فيك عقيد. لا يا رجال لا، نحن تعاهدنا عهد الله على الحلوة والمرة. أخي معتز، هلا أنت شو رأيك تسايرون للفرنساوي؟ يعني مثل ما عملت أنا.